صباح الخير عليكم، كل سنة وانتم طيبين بمناسبة أعياد الربيع وشم النسيم. يا رب كل المصريين بخير وصحة وفي أحسن حال، وربنا يجعل كل أيامهم أعياد، وخصوصا الإخوة المسيحيين كل سنة وهم طيبين. النهاردة معايا وصفة سهلة وبسيطة بتخص المناسبة دي. معايا تلوين البيض، هنلونه بألوان سهلة بسيطة جدا من البيت، مش مضرة خالص للأطفال، بالعكس هيساعدونا فيه من غير ما نخاف عليهم. كلها حاجات سهلة وبسيطة خالص، مش مكلفة نهائي، وكمان هيخلينا نعمله ليهم علشان ياكلوه. والأطفال اللي ما بتحبش البيض، التلوين ده هيخليهم يهتموا أكتر وياكلوا البيض. يلا نشوف هنعمل البيض ازاي. ويا ريت يا ريت لو الوصفة عجبتكم والفيديو عجبكم، يا ريت تشتركوا وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد بنزله. يلا نشوف هنعمله ازاي مع بعض بطريقة سهلة وبسيطة. انا استخدمت الكركديه واستخدمت كمان الكركم والسلق اللي بنستخدمه مع القلقاس، استخدمت قشر البصل، يعني كلها حاجات كده طبيعية مش مضرة خالص، هتخرج لنا الوان حلوة قوي. انا عملت لكم بيضة واحدة بس، انتوا تقدروا تعملوا من كل لون، يعني انتوا تقدروا تعملوا الكميات اللي انتوا عايزينها، واللي ولادكم كمان هيختاروا اللون بتاعها ايه اللي هيعجبكم. يعني شوية سلق هنعمل اللون الاخضر، وكمان قشر البصل، البصل الاحمر او اللي هو لونه اصفر. يلا نشوف هنعمل الحاجات دي ازاي مع بعض. هنا معايا سلق، السلق ده انا كنت مجهزاه علشان لو عملت قلقاس فبخرطاه بطريقة كده صغيرة قوي. هنزود كوباية مية وشوية سلق، وهرفعه على النار علشان انا عايزة لونه يكون قوي شوية. وبعد كده هنزل بالبيضاية بتاعتي هسلقها في نفس المية. اللي عايز يسلق البيض لوحده الأول في البداية وبعد كده ينزل بيه اللون عليها، هو يعني زي ما تفضلوا. انا سلقت البيضاية في نفس المية دي، يبقى كوباية مية، وهنحط عليها شوية سلق وهنسلقها. هنا برضو ده كان بنجر، قطعته شرايح كده زي ما انتوا شايفين في المية، واديت له هو غلوة الأول عشان يعزز اللون بتاعه. وبعد كده نزلت بالبيضاية بتاعتي ورفعتها على النار برضو عشان تتسلق. كل بيضاية مش هتاخد أكتر من 7 دقايق على النار. وطبعا نلاحظ حاجة، وده قشر البصل برضو بنفس الطريقة، هحط قشر بصل احمر واصفر مع بعض وكوباية مية، وبرضو هرفع البضاية بتاعتي فيها على النار. عايزة تضيفي شوية خل عشان تثبتي اللون، اعملي كده. وهي في ملاحظة مهمة عايزة اقولها لكم، البيضة الحمراء قشرتها قوية بتستحمل السلق، لكن ما كناش هنعرف نعمل ده ونلونها بيه. لكن البيضة حبة البيض البيضة دي هي اللي هتتلون، لأن اللون الأبيض هو اللي هيستوعب الألوان. وهنا ده كان الكركديه، برضو نفس الحكاية، في كوباية مية ونزلت بالبضاية بتاعتي وهسلقها بنفس الطريقة. نرجع للنصيحة اللي كنت هقولها لكم، يعني البيضة بتاعتك علشان ما تتفتحش في النار على ان قشرتها خفيفة، لازم تكون النار مش عالية قوي، تكون متوسطة. تمام كده، زي ما احنا شايفين النار مش عالية، متوسطة، علشان البيضة تتسلق وتفضل مقفولة سليمة زي ما هي. ده قشر البصل ادالنا اللون الكموني او الزيتي شوية. بعد ما كل واحدة اتسلقت حطيتها في طبق بالمية بتاعتها عشان اللون بتاعها يتقل. اول واحدة دي الكركم، انا ما جبتلكوش الكركم وهي بتتسلق، بس برضو معلقة كركم في كوباية مية، وحطيت البيضية بتاعتي واتسلقت حوالي 7 دقايق. هنا انا هجيب طبق بعد ما كل واحدة قعدت اكتر من نص ساعة بعد السلق في المية بتاعتها. يعني في البداية كده نرجع تاني، كوباية مية واللون اللي انتي هتستخدميه، وهتسيبيه على النار شوية، وبعدين هحط البيضية بتاعتي بالراحة خالص من غير ما تتفتح، هتاخد الوقت بتاعها في السلق. عايزة تزودي شوية خل زودي، مش عايزة تزودي هتتسلق، وهتخرجها باللون بتاعها واسيبها زي لون الكركم كده، ما اللون يتقل فيها ويداني اللون الأصفر. بعد كده ده الكركديه برضو غلي شوية واداني اللون الازرق ده كده، او القريب للبتنجاني شوية، يعني هتديك الدرجة دي من اللون الكركديه. وبرضو هنا هجيب طبق واحط فيه مناديل ورق وهرفع البيض فيه.
الطريقة دي سهلة جدا، وكمان هتخليكي تستخدمي ألوان طبيعية مش صناعية. ودي السلق زي ما احنا شايفين كده، هو بس اللون ما كانش قوي بالزيادة، بس اداني لون اخضر خفيف. وده البنجر، كوباية مية وغليت فيها كام شريحة بنجر ادتني اللون ده. وده لون قشر البصل اداني اللون الكموني او الزيتي. زي ما هنا بشاور لكم، الاصفر ده اداني استخدمت فيه الكاري، واللون الكموني ده استخدمت فيه قشر البصل. يعني كلها وصفات سهلة جدا هتخرج لك الالوان اللي انتوا بتحبوها. يبقى زي ما احنا شايفين كده، اللون الاحمر قوي ده من البنجر، بعد ما غلي شوية في المية بتاعته نزلت البضاية اداني اللون الاحمر ده. والكركديه اداني اللون الازرق، والاصفر من الكاري، والاخضر من السلق بس اللون ما كانش قوي قوي، واللون الزيتي ده من البصل. هنغلي البضاية شوية على النار، وهنخرجها في نفس المية بتاعتها حوالي نص ساعة أو أكتر، فاللون هيتعزز أكتر وهيتقل. عايزة تسيبيها ساعة، عايزة تسيبيها ساعتين في المية بتاعتها، مفيش مشكلة. وهترجعي كده تطلعيها في طبق وهتقدميها للولاد، ولونها هيبقى حلو قوي على فكرة زي ما احنا شايفين كده. الحكاية مش صعبة خالص يا جماعة، سهلة خالص، هتبسط ولادك وكمان هتحسسهم بالبهجة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا بوريكم لون الكركم، لونه اصفر قوي حلو. معلقة واحدة بس على كوباية مية تديك نتيجة كويسة. يا رب تكون الطريقة عجبتكم وتجربوها، ولو جربتوها ما تنسوش تقولولي في التعليقات ايه رأيكم. وكمان ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جولة، كل وصفة بعملها. وربنا يجعل كل أيامكم أعياد يا رب، وكونوا مبسوطين وسعداء. وده كان شكلها النهائي كده زي ما وريتكم في البداية. ألوانها حلوة وبسيطة، ما كلفتناش حاجة خالص، كلها حاجات من البيت. الكركديه في البيت، والسلق طبعا في البيت، والبنجر مفيد جدا بنجيبه للسلطة، وقشر البصل طبعا موجود في البيت. يا رب تكون الوصفة عجبتكم، وكل وصفة بنزلها تعجبكم وتستفيدوا منها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.